مرحبا متابعيني الاعزاء ومشاهدين الجدد، معكم الدكتور فراس العلي، ارحب بكم على قناتكم الطبيه. اليوم نتحدث عن تاثير الطاقه السلبيه على صحتكم. طبعا صحتكم هي الصحه النفسيه والصحه الجسديه وعلى اعمالكم وجني الاموال حتى. شلون دكتور؟ تابعوا الحلقه. في الحلقه الماضيه تكلمت عن 10 علامات مهمه، شلون كيف تكتشف الشخص ذو الطاقه السلبية الذي يؤثر عليك. ب10 علامات سهلة يمكنك مشاهدة هذا الفيديو على الرابط هنا وفي أسفل الفيديو في الوصف. وفي الحلقة القادمة نتحدث عن كيف تتخلص من الطاقة السلبية وكيف تقلل احتكاكك بالناس السلبيين. طبعا اليوم نتكلم عن كيف تؤثر الطاقة السلبية على صحتك. طبعا تؤثر الطاقة السلبية للأسف بشكل كبير على صحتنا. ولما أنا أتكلم عن الصحة أنا أقسمها إلى قسمين: قسم الصحة النفسية، وهو قسم مهم جدا إخواني الكرام. في مجال الطب اليوم قليل منا ومن الأطباء يعني ينطي اهتمام لهذا العامل، وهو العامل النفسي، وعلى صحتنا الجسدية وعلى أعمالنا. بالنسبة للحالة النفسية أو الصحة النفسية، الطاقة السلبية تقوم بمهاجمة الصحة النفسية وعن طريق التوتر. يصير عندك توتر لأن هذا الإنسان السلبي يضخ كمية هائلة من الطاقة السلبية التي تحس إنك متوتر لما تقعد معاه وتسمع الشكوى والأخبار السلبية وجميع هذه الأمور. فأنت أوريدي يعني بشكل مباشر تتأثر وتتوتر، وطبعا يصير عندك الجسم مشبع بهذه الطاقة السلبية، ويبدأ الوعي واللاوعي يحفظ الذاكرة تحفظ هذه الأشياء، وكل واحد عنده فلتر أنا أسميه. فحس أنت وحظك، يعني يوجد ناس يكون عندهم طاقة قوية صعب التأثير عليهم، ولكن في أغلب الأحيان الناس كلها تتأثر بهذه الطاقة السلبية. يزيد التوتر، وإذا زاد التوتر هنا يفرز هرمون الكورتيزول. الكورتيزول طبعا يقوم بزيادة الشد العضلي بالجسم. إذا زاد الشد العضلي يعني تتأثر الأوعية الدموية، يرتفع الضغط، يزيد سرعة دقات القلب. هذه الأمور كلها تؤدي إلى القلق، الكآبة، الخوف، قلة الثقة بالنفس، وبالتالي تؤدي إلى العزلة. جميع هذه الأمور للأسف كنا نلاحظها، وأنا تكلمت عنها بشكل كبير في المرض اللعين اللي صاب العالم قبل سنتين. ما حاب أذكر اسمه لأن أنا حتى قناتي تأثرت بسبب تكلمي الكثير، وعندي قسم كامل عن هذا المرض وانتم فاهمين عن ماذا أتكلم. فحالة الهلع والخوف والقلق والتوتر تؤدي إلى أيضا اضطرابات هرمونية واضطراب حتى بالنوم، لأن الإنسان يبطل ينام بشكل كافي وبطريقة صحيحة. وهذه الأمور جميعا تؤدي إلى انخفاض وضعف الجهاز المناعي والمناعة. وبهذا نقدم على طبق من ذهب مفتاح الحصن المناعي للأمراض والمشاكل الصحية التي تصيب، قسمتها بعد الحالة النفسية، تصيب الصحة النفسية وتصيب الأعمال والمال. شلون دكتور؟ خلينا نتعرف بطريقة سريعة. بالنسبة للصحة الجسدية أخواني الكرام، تضعف المناعة، التوتر، دقات القلب، ارتفاع ضغط الدم. خذ على سبيل المثال، يتأثر الجهاز العصبي، يتأثر الجهاز الهضمي على سبيل المثال، يصير صعوبة في عمليات الهضم، انتفاخ بالبطن، وهذا كله تحت مسمى يصير القولون العصبي. أي واحد عنده ستريسات، عنده مشاكل، عنده طاقة سلبية، أكيد راح يصير عنده انتفاخ بالبطن وعسر هضم. هاي الأمور كلها رأسا يشخصوها تحت مسمى القولون العصبي. وهذا طبعا إخوان الكرام يجب أن نخصص حلقة كاملة بالنسبة لهذا الموضوع، لأن هذا القولون العصبي له
أسباب لا يعني ينتبهوا لها كثير من الأطباء للأسف، والأدوية ما قاعدة تفيد، وكثير منكم يسأل عن هذه المشكلة. إذا يهمكم هذا الموضوع بالنسبة للقولون العصبي وأسبابه وطرق الحلول، يمكنك كتابة التعليق وتقول الدكتور يهمنا هذا الموضوع. فخلينا نرجع لموضوعنا. الأجهزة هاي كلها تتأثر، القلب يتأثر، الأوعية الدموية مضغوطة بسبب الشد العضلي والكورتيزول، وهاي الأمور كلها تؤدي بنهاية الأمر إلى ظهور أمراض كثيرة. هذه الأمور كلها المعقدة والمتشابكة تؤدي إلى مشاكل بالعمل، وخاصة الناس اللي عندهم بزنس، لأن هذا الإنسان يكون منعزل، يكون مكتئب، ما عنده يسموها واهس، أو عنده يعني رغبة في التحرك، ويصيبه يسموه عندنا أعتقد بالعامية كأنه باخة عليه حية. شلون يعني؟ كأنه تحت تأثير نفسي كبير. إخوان الكرام، أنت تشعر بهذا الشيء إذا أجى إنسان ذو طاقة سلبية، تحس إنك مربط، حتى عقلك ما عندك أفكار، ما عندك حيل، ما عندك طاقة تتحرك بعده. يعني يصير عندك حتى مشاكل بالنوم، ومشاكل بالبيت كما ذكرت في الحلقة السابقة، مشاكل اجتماعية، ومشاكل بالعمل، وتسبب لك مشاكل، وحتى يقل للأسف ربحك للمال، ويقل دخلك، وتكثر مشاكلك. هذه كلها متشابكة مع بعض. ولذلك إخوان الكرام، هذه الأعراض كلها في الحلقة القادمة نتطرق كيف نتخلص منها قدر الإمكان من هذه المشاكل. ولذلك ادعم هذه القناة، اشترك بالقناة وفعل الجرس لتصلك جميع هذه المعلومات المهمة. وإلى الحلقة القادمة.